السلام عليكم الخوت الخواتات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو جديد مع العروض اللي مازال مستمرة ديال بيم ابتداء من 27 دجنبر 2022. العروض اللي صراحة مغرية وما كتساليش، ونتمنىكم ما تضيعوش بحال هاد الفرص. ونبداو باول حاجة اللي هي هاد البيدو ديال الزيت 4 ديال لتر، سميتو راويه. الناس اللي مجربينه صراحة كيشكروه بزاف، والثمن ديالو هو 87 درهم فاصلة 90. كاينين هاد القطع ديال الدجاج المجمده اللي واعرة بزاف، انا شخصيا كيعجبوني وذاقهم واعر، فيهم 700 غرام، الثمن ديالهم هو 59 درهم فاصلة 90. وكاين هاد الفروماج ديال الساندويتش كامبو فيغدو، ننصحكم تجربوه، خطير، مذاقه فن وغزال. فيه 24 حبه، كيصلح للساندويتش بالخصوص دابا مع المدرسة الوليدات، كيديو هكا معاهم les sandwichs. الثمن ديالو هو 19 درهم فاصلة 50. ثم نشوفوا هاد ال paquet ديال الفروماج المثلث ديال بولدوغ، فيه 64 حبه، الثمن ديالو اقتصادي اللي هو 44 درهم فاصلة 90. ثم ندوزو نشوفوا هاد العصير ديال ال mangue والخوخ من الحجم ديال لتر، fruité، بنين بزاف صراحة، جربته شحال مرة وعاود جبته. الثمن ديالو مناسب اللي هو 6 درهم فاصلة 90. وعندنا هاد المجموعة ديال الذرة المعلبه من حجم 150 غرام، فيها 3، دايرين 22 درهم فاصلة 50. كاين هاد لانشون ديال la dinde 550 غرام بجوج، المذاق ديالو واش غنقول لكم عليه، غزال بنين، الثمن ديالو هو 22 درهم فاصلة 90. ثم ندوزو نشوفو هاد الطون ايزابيل، فيه 3، مذاق مطيشه، الحجم ديالو 80 غرام والثمن هو 26 درهم فاصلة 90. وهذا الكاشير اللي حداه كوكتيل حجم 600 غرام، الثمن ديالو غير 14 درهم فاصلة 90. وكاين هذا البسكويت بكريمه الكاكاو بريستيج، الثمن ديالو هو 11 درهم فاصلة 90. وكاين هذا البسكويت ميرسلي برقائق الشوكولات، المذاق ديالو تقريبا بحال الكوكيز، بنين، غادي يعجب وليداتكم، الثمن ديالو هو 8 دراهم فاصلة 90. نمشيو دابا نشوفوا هاد الصابون ديال اليدين، هذا البنات خذوه بعينيكم مغمضين، فيه ريحه غزاله وكيرغوي بزاف، والحجم ديالو اقتصادي، كيدوز واحد المدة طويلة صراحة، غتشريوه وتنساوه لحقاش فيه اطرو، وكلهم ريحتهم غزاله، وحده كتنسيك في وحده. والثمن ديالهم اللي واعر بزاف هو 14 درهم فاصلة 90. وكاين هاد ال pack اللي فيه جوج انواع ديال الصابون ديال الماعن، الاول سائل الحجم ديالو 750 مليلتر، ماركة ديال غلوكس، كيرغوي مزيان. والثاني تا هو صابون ديال الماعن على شكل معجون، فيه كيلو، ريحته فنه ديال الحامض، حتى هو غير جربوه زوين بزاف. والثمن ديالهم صراحة بجوج مناسب، نبغيكم ما تضيعوش بحال هاد الفرص. الثمن ديالهم بجوج هو 21 درهم فاصلة 50. واخر حاجة اللي هي هاد ال pack اللي فيها جوج ديال المنظفات، الاول خاص بالحمام كيرد lavabo la chasse، كيشعلو غزال، فيه طرو و25. والثاني تا هو خاص بالمطبخ، البوطه و la hotte، اي حاجة فيها ليدام كيزولها بسهولة، كيرد البوطه كتلمع. الحجم ديالو هو 750 مليلتر. ومهم البنات في هادشي كامل هو الثمن ديالهم اللي بجوج صراحة ثمن خيالي وما كيتعوضش، اللي هو 17 درهم فاصلة 90. نمشيو ونشوفوا هاد ال débardeur مع slip ديال الوليدات والبنيتات، الثوب ديالهم من القطن، كيبدا القياس ديالهم من 3 سنين حتى ل 10 سنين، زوينين صراحة. الثمن ديالهم قبل كان ب 29 درهم فاصلة 90، دابا دايرين 24 درهم فاصلة 90. كاين هاد الصفر على حساب البنيتات، وكاين هاد ال bleu marine على حساب الوليدات. كاين هاد ال débardeur ديال الرجال من القطن تا هما مزيان، فيهم ثلاثة ديال الالوان، الكحل وال gris والبيض، وفيهم les tailles ال S ال M ال L وال XL، مريحين في اللبسه ديالهم. وعندنا هاد ال collant la gaine في اللون الكحل، كان من قبل ب 49 درهم فاصلة 90، دابا داير 44 درهم فاصلة 90. كاين هاد التقاشر اللي فيهم ثلاثة ديال التقيشرات ديال ال bébé من 6 شهور حتى ل 12 شهر، لوينات فيهم زوينة، الثمن ديالهم هو 19 درهم فاصلة 90. وعندنا هاد المجموعة ديال التقاشر د الرجال. من 41 حتى ل 44 في القياس ديالهم. حتى هما قطن، فيهم 5 ديال التقاشر واللوينات فيهم واعرين، فيهم 6 ديال الالوان. الثمن ديالهم كان 44 درهم فاصلة 90، دابا داير 39 درهم فاصلة 90. وحاجه اخرى اللي هي هاد الموزع ديال العطور diffuseur، الثمن ديالو كان 39 درهم فاصلة 90، دابا داير 34 درهم فاصلة 90. وهاد الغطا ديال الطبلة اللي زوين بزاف من البلاستيك المزيان، فيهم 3 ديال الزواقات، كان من قبل ب 12 درهم فاصلة 90، دابا داير 10 درهم فاصلة 90. ثم نمشيو نشوفوا هاد السجادة ديال الصلاة اللي انيقه في هكا في الديكور ديالها ورطبه في الملمس وغليظه، راه ما رقيقاش بزاف، اللون ديالها بيج، الثمن ديالها هو 19 درهم فاصلة 90. كاين هاد ورق الطهي papier cuisson 50 سنتيم على 38 في 38 سنتيم، كان الثمن ديالو من قبل ب 54 درهم فاصلة 90، دابا داير 49 درهم فاصلة 90. وهذا ال papier cuisson صراحة ديال بيم كيصدق، انا جربته وعاود جربته، زوين بزاف. كاين هاد المقابط ديال النشير زوينين في الشكل ديالهم، فيهم 16 المقبط، الثمن ديالهم هو 7 درهم فاصلة 90. دابا نمشيو لهاد الجفاف ديال الارض او الممسحه الارضية flexible اللي عملية بزاف وما كتاخذش مساحه، يمكننا نعلقوها مور الباب ديال الكوزينة او الحمام. كانت من قبل ب 39 درهم فاصلة 90، دابا دايرة غير 29 درهم فاصلة 90. كاين هاد الكراط والعصا ديالو في اللون الاحمر، الثمن ديالو كان من قبل ب 24 درهم فاصلة 90، دابا داير 18 درهم فاصلة 90. وحنا مازالين فهادشي اللي عنده علاقة بالتنظيف. كاين هاد الشيته بالعصا ديالها من الالومنيوم، واعرة بزاف هادي، خذوها على حسابي، جربتها. الثمن ديالها هو 19 درهم فاصلة 90، صراحة زوين، انا مجرباها جاتني زوينة والثمن ديالها راه مناسب. وكاين عاود هذا الجفاف العصا ديالو تا هو من الالومنيوم اللي صحيحه وكتجفف مزيان وما كتخليش الخمله في الارض، كانت من قبل ب 44 درهم فاصلة 90، دابا دايرة 34 درهم فاصلة 90. واخر حاجة هي هذا الطقم ديال التنظيف اللي فيه الجفاف والسطل ديالو، كلشي الناس شكروهم خداو منهم وكانوا لقاوهم سالا، ودابا راه غادي يكونوا ان شاء الله في اللون ديال هما في القهوة والبيض عمليين. والعصا ديال الجفاف كتقصروها او كطولوها على حساب القياس اللي بغيتو نتوما، كانت من قبل ب 119 درهم فاصلة 90، دابا دايرة 99 درهم فاصلة 90.